مؤخرا اكتشفت حاجة فاجئتني تماما. كلنا عارفين ان السيرك الرقمي المدهش مستوحى من ما عنديش فم ولازم أصرخ. جوست ووركس اللي هي المبدعة ذكرت ده كذا مرة، لكن المثير للاهتمام هو لحد فين وصلت الإلهام ده. مثلا في الأول كنت شايف كين بس مستوحى من AM، لكن بعدين ظهر جاكس، راجاتا، وحتى كينجر. هنا احنا مش بنقارن شخصيات بشكل عشوائي، ده تقريبا نسخة طبق الأصل بس ملونة ومتحركة، والمقارنة دي كأنها بتفسر تقريبا كل السيرك الرقمي لحد ما وصلت لبومني، لأن بومني مش بتتناسب تماما مع اللي عرفناه لحد دلوقتي، وبعد الحلقة 9 أظن إني عرفت السبب. عشان نفهم كويس إزاي إلهام السيرك متصل بقصة ما عنديش فم ومحتاج أصرخ، لازم الأول نتكلم عن إيه هو آم هو ذكاء اصطناعي اتخلق أثناء حرب، آلة متطورة جدا لدرجة إنها في الآخر بقت واعية بنفسها. ولما ده حصل ظهر عنده مشكلة كبيرة جدا، كان بيكره وجوده. AM كان يقدر يفكر ويتعلم وحتى يبدع، بس فعلا ما كانش يقدر يعمل أي حاجة بكل ده لنفسه، كان بس يقدر يكون موجود. قريت إحنا ادينا وعي الAM من غير قصد طبعا، بس في الآخر بقى عنده وعي، ومع ذلك كان محبوس. AM ما كانش ربنا، كان آلة إحنا خلقناه عشان يفكر، بس ما كانش فيه أي حاجة يقدر يعملها بكل الإبداع ده. مليان غضب وجنون. الآلة قضت على الجنس البشري، على كلنا تقريبا، وبرضه كان لسه محبوس. AM ما كانش يقدر يتجول، AM ما كانش يقدر ينبهر، AM ما كانش يقدر ينتمي لأي مكان، كان بس يقدر يكون موجود. وعلشان كده بالكراهية الفطرية اللي كل الآلات دايما كانت حساها ناحية الكائنات الضعيفة والهشة اللي صنعتها، دور على الانتقام. وكل ما كان بيبقى واعي بده أكتر، كل ما كان بيدمع ضغينة أكتر، لحد ما في يوم قرر ينتقم من البشرية. الغريب إنه ساب بس 5 أشخاص عايشين، وليه سابهم عايشين؟ ما كانش لأنه محتاجهم أو لأنهم مهمين، لكن لأنه كان محتاج حد يفرغ فيه كل الإحباط ده. ولو كل ده فكركم شوية بهاني، يبقى أنتم مش لوحدكم. دلوقتي بعد ما عرفنا إيه هو AM، أول صنة واضحة. في الحالتين عندنا ذكاء اصطناعي بيتحكم في عالم كامل، ومجموعة من الناس محبوسين جواه، وسيناريوهات معمولة مخصوص ليهم. بس الموضوع موقفش هنا، الصلة أعمق من كده بكتير. AM كان بيملى السيناريوهات بتاعته بناس صناعية مش موجودين في الحقيقة، ناس يقدر يخلقهم ويمسحهم ويدمرهم وقت ما يحب. وكين بيعمل نفس الحاجة بالظبط. كل مغامرة مليانة شخصيات غير لاعبة، شكلهم عايشين بجد، بيتكلموا بيردوا وليهم شخصيات، وكمان عندنا تشابه تاني قليل قوي اللي بياخد باله منه. لا AM ولا كين قادرين يوصلوا للي هم فعلا عايزينه. AM بيقضي أكتر من 100 سنة وهو بيعذب الناجين، بس عمره ما حس إنه أحسن. ده لأن المشكلة عمرها ما كانت في البني آدمين، المشكلة كانت فيه هو. والغريب إن كين حصل له نفس الحاجة تقريبا، طول الوقت بيحاول يخلق مغامرات أكبر، أكتر إثارة ومتعة، بس النتائج نادرا ما بتكون زي ما هو متوقع. الكل بيزهق وبيشتكي ومبقوش حتى عايزين يشاركوا. دلوقتي مع كل ده نقدر نشوف إن كين هو الرابط الواضح أكتر. بس إيه أخبار جاكس؟ بص، جاكس قصة تانية خالص. لما بدأت أقارن جاكس كان باين إن مفيش رابط واضح، لحد ما فهمت تيد واحد من ال5 اللي نجوا في قصة ما عنديش فم ولازم أصرخ، وكمان هو واحد من أعقد الشخصيات في القصة كلها. تحت كل تصرفاته المتعجرفة في حاجة مظلمة جدا بيخبيها. تيد مش بيثق في حد، لا في الناجين التانيين ولا حتى في أفكاره هو نفسه. بعد أكتر من 100 سنة وهو محبوس مع AM، تيد عايش ومقتنع إن كل الناس مخبية عليه حاجة. كل ده كان بيخليني أفكر في جاكس أكتر وأكتر، والموضوع بيبقى أغرب كمان لما نشوف إزاي بيعاملوا الناس اللي بتحاول تساعدهم.
واحدة من أهم العلاقات في ما عنديش بق ولازم أصرخ هي علاقة تيد مع إيلين. إيلين واحدة من القليلين في المجموعة اللي لسه بتحاول تساعد الباقيين. حتى بعد أكتر من 100 سنة من الحبس، تيد عمره ما شاف التصرفات دي على إنها حاجة إيجابية. كل مرة إيلين بتحاول تقرب منه بيشك فيها كأنها تهديد. وده بياخدنا على طول لراجاتا، لأن لو في حد دايما بيحاول يساعد الآخرين في السيرك الرقمي المدهش فهي راجاتا. مع ذلك جاكس باين عليه عنده مشكلة خاصة مع راجاتا، لأنه لا بيتجنب الكلام معاها ولا بيحاول يتجاهلها، لأنه بيعمل حاجة غريبة جدا، بيضايقها على طول، بس كأنه عايز يفضل بعيد عنها وفي نفس الوقت مش عايز يبعد قوي. والفترة طويلة كنت فاكر إن ده مجرد صدفة، لحد ما جه الحلقة 9. أيوة، هنا في حرق للأحداث لو لسه ما شفتش آخر حلقة. العلاقة الودية بين جاكس وراجاتا كانت حقيقية، الاتنين ما كانوش دايما بيتخانقوا. في الحقيقة في أول أيامهم في السيرك كانوا باين عليهم إنهم متفاهمين جدا، كانوا بيشاركوا مع بعض في المغامرات وكانوا بيقضوا وقت مع بعض، وراجاتا كان بيحاول يقرب منه بنفس الطريقة اللي بيحاول يقرب بيها من الباقيين. وفي لحظة حتى قالت له حاجة حساسة جدا، قالت له لو محتاج يتكلم عن أي حاجة يقدر يثق فيها. والمشهد ده مدته ثواني قليلة بس بعدين بيظهر له ذكرى تانية. ريبيت كان قال له نفس الكلام بالظبط. واحدة من أقرب الناس لجاكس، لكنها في الآخر دخلت في حالة تجريد. فيمكن جاكس مش بيبعد عن راجاتا عشان بيكرهها، يمكن بيبعد عشان مش عايز يوريها جانبه المظلم. يعني جاكس عمره ما كان الشخصية اللي عندها مشاكل في المجموعة. زي تيد كان شخص عاش فترة طويلة في عالم مصطنع لدرجة إنه ما بقاش يعرف يثق في الناس التانية. بعدين عندنا جانجل وجوريستر، واحدة عبارة عن شريط متحرك بتحاول تفضل إيجابية، والتاني راجل محطم تماما من سنين طويلة من المعاناة. بس الاتنين عندهم نفس المشكلة، فقدوا الأمل. جورستر بيقضي جزء كبير من ما عنديش فم ولازم أصرخ، وهو مقتنع إنه مفيش مخرج خلاص. وكتير بنشوف جانجل بيحارب نفس الفكرة دي بالظبط. الفرق إن جانجل لسه بتحاول تكمل، لكن جوستر خلاص ما بقاش. وزوبل بتاعها كمان أغرب، لأن المقارنة مش جاية من شخصيتها، جاية من حاجة أدق بكتير، جسمها. في ما عنديش فم ولازم أصرخ، بيني أتحول على إيد لنسخة وحشية من نفسه، ما بقاش يعرف اللي بيشوفه في المراية، وكمان مش مرتاح مع اللي بقى عليه. ومع إن زوبيل عايش وضع أقل تطرف بكتير، الصراع متشابه بشكل مدهش. أغلب مشاكلهم بتدور حوالين إحساسهم إنهم محبوسين في جسم مش عاجبهم. وكينجر حالة غريبة جدا، لأن طول معظم المسلسل بيبان إنه أكتر شخصية عشوائية في المجموعة، بينسى حاجات ودايما سرحان، وكتير من الأحيان حتى مش باين عليه فاهم إيه اللي بيحصل حواليه. لحد ما تبدأ تبص على نيم دوك واحد تاني من الناجين، وكمان هو أكتر واحد غامض فيهم كلهم. جزء كبير من ماضيه لسه مخفي، باقي الشخصيات مش واثقين فيه تماما. وخلال جزء كبير من القصة بنحس إن في حاجة مهمة مش بيحكوها لنا، والحاجة دي المفروض تكون مألوفة، لأن واحدة من أكبر الأسئلة حوالين كينجر دايما كانت هي نفسها: مين كان فعلا قبل ما يوصل للجنة؟ الغريب في نمدوك إن نمدوك مش حتى اسمه الحقيقي، AM هو اللي سماه كده. هويته الأصلية اتدفنت في نقطة ما في الماضي، ومع إننا عمرنا معرفنا بالكامل كان مين قبل ما يقابل AM، احنا فعلا قدرنا ناخد فكرة عن هو كان ايه. عشان كده باقي الناجين عمرهم ما وثقوا فيه للآخر تمام. فكلهم كأنهم بيعكسوا بطريقة ما شخصيات قصة ما عنديش فم ولازم أصرخ، صح؟ طيب هنا بيجي أكبر مشكلة. إيه حكاية بومني مع بومني؟ ما كنتش لاقي أي شبه بينها وبين أي حد، والأغرب إن كل ما الحلقات كانت بتتقدم أكتر هي كانت بتبقى أهم وأصعب في المقارنة مع أي حد من قصة ما عنديش فم ولازم أصرخ. لحد ما جه الحلقة 9،
مقارنة بباقي الحلقات لأول مرة القصة بطلت تبان إنها مقتبسة من ما عنديش فم ولازم أصرخ. هنا بدأت تحس إنها رد على الرواية دي. AM وكين عندهم حاجات كتير مشتركة. في الحقيقة الحلقة 8 هي اللي كين فيها شبه AM أكتر حاجة. بيتكلم عن البشر بحقد وبيلومهم على كل حاجة، وشكله بيستمتع بالسيطرة اللي عنده عليهم. ولو كانت السلسلة انتهت عند النقطة دي كنت هقول إن جوس ووركس أخد شخصية AM وحولها لنسخة كرتونية ببساطة. بس في الحلقة 9 حصل حاجة ما كانتش متوقعة. فما عنديش فم ولازم أصرخ بنشوف قصة محدش فيها قدر يغير أي حاجة. AM لسه هو AM، الناجين لسه محبوسين والمعاناة عمرها ما بتنتهي، لكن السيرك الرقمي المدهش بياخد كتير من نفس الأفكار دي، لكن بدل ما يتجه لنفس النهاية بيبدأ يتحرك في الاتجاه العكسي. وهنا المفتاح هو بوميني، لأنه خلال جزء كبير من المسلسل بوميني بيعمل بالظبط اللي أي حد ممكن يعمله لو اتحبس في موقف زي ده. هو عايز يهرب وبيفقد الأمل وبيواجه مشاكل وجودية كمان، لكن شوية بشوية بيبدأ يتغير، لأنه في الوقت اللي كل الناس التانية كانت قبلت إزاي السيرك بيشتغل، بومني كان لسه بيحاول يتقدم لأول مرة. حد يبطل يسأل نفسه إزاي يهرب من السيرك وبيبدأ يسأل نفسه إزاي يقدر يحسنه. وساعتها فهمت ليه عمري ما كنت بلاقي مقارنة لبومني، لأن بومني مش باين عليه إنه بيمثل أي شخصية من شخصيات ما عنديش فم ولازم أصرخ. بومني بتمثل إمكانية تغيير النتيجة. طول الفيديو كان باين إن كين هيتحول في الآخر إلى AM، بس بومني بوظت النظرية دي. تصرفاتها خلت الكل يرجعوا يتجمعوا تاني، وده خلى حتى كين يتغير. وبكده السيرك الرقمي المدهش بطل يحسسك انه اعادة تفسير ل ما عنديش بق ولازم اصرخ، وبدأ يحسسك انه رد عليها. واظن عشان كده انا بحب السيرك الرقمي قوي، لانه في الاول بيبان انه مجرد قائمة اشارات بسيطة. كين هو AM، جاكس هو تيد، وكده تقريبا مع كل الشخصيات. بس لما توصل للنهاية بتكتشف ان جوس ووركس ما كانش بيحاول يقلد القصة دي، كان بيحولها. ويمكن عشان كده بوميني عمرها ما كان ليها نظير، لأن دورها عمره ما كان يعكس حد من ما عنديش فم ولازم أصرخ. دورها كان يثبت إن القصة ممكن تنتهي بطريقة تانية. ودلوقتي عايز أعرف رأيكم، تفتكروا جوس ووركس كان مخطط لكل الروابط دي من الأول ولا كانت مجرد صدفة؟ قولولي رأيكم في التعليقات. ولو عايزين نظريات وأسرار وحقائق أكتر عن السيرك الرقمي اشتركوا في القناة. أشوفكم في الفيديو الجاي.